في مشهد بقى يا جماعه محمد رمضان بيقوله بعد ما حبيبته سابته، طب والله لحلك شنبي وهيحلقوا فعلا عشان ده خط. والله يا عبده ما تحلقش شنبك، ده هو ده اللي ظبطك كده. لا هنحلق محمد رمضان، مناخيره مهمه اتحطت تحتيها خط. اقول لك حاجه، هو ممكن يكون مربي عشان لو اي حشره دخلت تمسح رجليها الاول. انا الفيلم ده لما يتعرض مش هبقى موجود هنا خالص. على فكره يا جماعه ده مش فيلم، هيبقى بيحلق شنبه. لا مش هقول تاني، هو مش فيلم. ما تخلص يا ابني انت برد. والله شكله طيب وابن حلال والله. عبده عبير وابو عبير. طب انا عايز حد يحط ايده عليه. ما تخافيش، ده هو مقلق منك اصلا. يا بني اركب من على ودان. يلا دونجل تعالى كده. ليه احمد ازاي؟ بص يمين في شمال. انت ساند ليه يا ابني ايدك؟ انا عايزه يحود. اوعى